يا ميت أهلا وسهلا فيكم. بدنا نعمل سوا كيكة ليمون مو عادية، بدنا نعملها خفيفة وهشة وناجحة 100% بإذن الله. يعني يلي بتخاف من الكيك وبتقول بيخرب معي، اليوم رح تبطل هالحكي. وقبل ما نبلش يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات من وين عم بتتابعوني. عندي هون منخل كبير، المنخل هو سر من أسرار هشاشة الكيك، بدخل الهواء على الطحين وبخليه مثل الغيمة. بنحط فيه كوبين ونص من الطحين، طحين أبيض متعدد الاستخدامات، وبنضيف فوقهم ملعقة كبيرة من baking powder، هي يلي رح ترفع الكيك وتخليه طاير. ملعقتين كبار من نشاء الذرة بخلي الكيك طري وناعم وما ينشف بالفرن. ويلا ننخل هالمواد الجافة كلها سوا. هلا ننتقل لوعاء كبير. عندي هون 4 حبات من البيض، البيض بحرارة الغرفة، بنضيف عليهم ربع ملعقة صغيرة من الملح، الملح بيوازن الطعم وبيعزز النكهة. نخفقهم بالخفاق دقيقة واحدة بس، بدنا بس ينخلطوا شوي. ومنضيف كوب ونص من السكر، وبعدين النكهة الأساسية ملعقة صغيرة من برش الليمون الحامض، وآخر شي منضيف ملعقة صغيرة من الفانيلا، ممكن نستخدم السائل أو البودرة على حسب المتوفر، يعني حوالي 5 غرام. ويلا نخفق هالمكونات كتير منيح، لا تستعجلوا على هاي المرحلة، هي أساس نجاح الكيك. ومنبلش نضيف نص كوب من الزيت النباتي بالتدريج مع الخفق المستمر. بعدين بنحط كوب من الحليب، هون الحليب دافي بنضيفها شوي شوي ونحن عم نخفق. بدنا نخلط مواد الجافة مع مواد السائلة، بس بدنا ندير بالنا هون، ما بدنا نبالغ بالخفق. هلا ربع كوب من عصير الليمون الطازج، منضيف شوي من مواد الجافة يعني الطحين والنشا، وشوي من عصير الليمون، ونخفق على سرعة هادية. هذا هو قوام المطلوب. عندي هون قالب الكيك مقاسه 28 سنتيمتر، ندهن شوي بالزبدة ونرش عليه شوية طحين. نسكب خليط الكيك بالقالب، وبعدين طرقة خفيفة على سطح الطاولة مشان تطلع الفقاعات الكبيرة وما يصير فيه فجوات بالكيك. والفرن محمي مسبقا على حرارة 160 درجة مئوية، النار شغال من تحت، تقريبا بدها 45 ل 50 دقيقة. ممنوع تفتحوا باب الفرن قبل 40 دقيقة. نختبر النضج بعود خشبي بندخله بوسط الكيك، إذا طلع ناشف ونظيف يعني كيكتنا جاهزة ومستوية 100%. ولا تنسوا التزيين على ذوقكم، أنا زينته بصوص الشوكولا وبرش الليمون وشرائح ليمون، وممكن ترشوا عليها سكر بودرة أو صوص أبيض. ويا سلام، شوفوا لي هالجمال، شوفوا لي هالارتفاع، الكيك بيحكي لحاله. وإذا حبيتوا تجربوا الوصفة راح تلاقوا كل المكونات تحت الفيديو بصندوق الوصف. وهي أحلى وأنجح كيكة ليمون ممكن تجربوها لكل العيلة. الوصفة سهلة ومضمونة وناجحة بإذن الله 100%. بتمنى تكون عجبتكم يا غوالي، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وبشوفكم بوصفة جديدة قريبا، ويلا سلام.